عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسألوا أحمد صبحي منصور. أحيانا يسأل أحدهم سؤالا فأرد عليه فيعقب بسؤال آخر متفرع من الإجابة فأرد عليه فيعقب بسؤال آخر، وهكذا يدور حوار. وحرصا على الاستفادة وحتى لا يكون كلامي معه وحده فأنقل بعض هذه الحوارات هنا حوار حول السماوات والأرض في اليوم الآخر. السؤال قال ربنا سبحانه وتعالى يقول عن الجنة أن عرضها السماوات والأرض، هل هذا يعني أننا نعيش في الجنة الآن؟ قال جل وعلا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. دي الآية 133 من سورة آل عمران. وفي سورة الحديد الآية 21 سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. وأقول الكلام هنا عن الجنة في اليوم الآخر مش النهاردة، لأن الجنة سيؤتى بها، يعني الجنة أزلفت سيؤتى بها، ده في اليوم الآخر مش الآن. لأن في اليوم الآخر حين يتدمر هذا العالم سيأتي عالم جديد، سماوات خالدة وأرض خالدة يمكنها أن تشهد وجود الله جل وعلا. كلا إذ دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وربنا قال يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. سيكون العالم الجديد في اليوم الآخر من السماوات والأرض مستعدا لتجلي الرحمن جل وعلا، لأن ده يوم لقاء الرحمن. فهنا سأل تاني، طب قال لي ولكن أهل النار أينما كانوا في الأرض في اليوم الآخر؟ وقلت الأرض تعني الاستقرار. يعني الأرض بالنسبة للجنة يعني استقرار في جنة، وتجري من تحتهم الأنهار وتجري من تحتها الأنهار، فده من نصيب الجنة. يعني الأرض القادمة بسماواتها ستكون ضمن الجنة القادمة. وده نفهم بقى من قول جل وعلا، من قول يعني أهل الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، يعني جماعات، حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وسلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا أهل الجنة الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض، هنا أرض الجنة، نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الجنة أرض وسماوات، هم بقى في الأرض زي ما هم عايزين، يطلعوا في سماوات الجنة زي ما هم عايزين، حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ده سورة الزمر 73 74. فسأل تاني الراجل بقى متقصدني يعني طب قال لي إذن أهل النار بقى لن يكونوا في الأرض القادمة، ما هيكونوا فين؟ قلت جهنم في مستوى آخر، مستوى ليس فيه استقرار. الجنة مفتحة لهم الأبواب، مفتحة، جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، آية 50 من سورة صاد. وأبوابها كتيرة جدا، فتحت أبوابها وهي مفتحة على طول. ربنا بيقول والملائكة يدخلون بصيغة المضارع عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، ده في سورة الرعد. أما أهل النار أول ما بيخشوا بتتغلق عليهم وسيق الذين كفروا إلى جهنم حتى جوه فتحت أبوابها وقيل لهم خزنتها، بيتسد عليهم أبوابها وتبقى أبواب مؤصدة في عمد ممددة إلى ما لا نهاية خالدين فيها مخلدين. وده اللي ربنا قاله والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة مقفولة ونار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة. فبالتالي هم بيكونوا في مستوى النار ومقفولة عليهم. فسأل يعني إذن
يعني هناك حاجز بين أهل الجنة وأهل النار طبعا، لأن هناك حاجب، حجاب أو حاجز. أهل الجنة في رحمة الله تتجسد رحمة الله في الجنة، أما أهل النار فهم عن رحمة الله مبعدون محجوبون، وده معنى اللعن والطرد. قال جل وعلا: إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون إنهم لصالوا الجحيم، سورة المطففين. فسأل تاني قال يعني هل يمنع هذا الحاجز من تخاطب بين أهل الجنة والنار؟ قلت لا. ليه؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى يقول: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. فهم بينادوا: ابعتوا لنا شوية مية نشرب، فقول لهم إن الله حرمهما على الكافرين. هو طبعا بيساوي ماء حميم. وربنا قال في سورة الحديد الآية 13 14: يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة اللي هو الجنة وظاهره من قبله العذاب. إذا بقى في سور، في حجاب وبينهما حجاب، في حاجز. وربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة المدثر: إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. يعني أصحاب اليمين هم في الجنة. خبر احنا قلنا إن الجنة درجتين، درجة السابقون المقربون وأقل منهم شوية أصحاب اليمين. فأصحاب اليمين هم الأقرب، يعني يقدروا يبصوا على أصحاب النار اللي هم محجوبون بينهما سور. فربنا يقول: إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. يعني خلي بالك، في ناس بتصلي وما بتصليش، ناس بتصلي رياء، ناس بتصلي ولا تقيم الصلاة تقوى في السلوك، ناس ما بتصليش أصلا. فدول بقى بيقول: لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. يعني كنا عاملين بنخوض في آيات الله وكنا لا نؤمن بيوم الدين. يا عم يوم الدين ايه يا عم؟ ده حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر. واقول لك وكنا نكذب بيوم الدين لغايه بقى حتى اتانا اليقين. عرف، بس ساعه لما عرفوا ما عادش ينفع. وربنا ذكر في سورة الصفات بقى ان اصحاب الجنه عايزين بيتكلموا وبيتسامروا. فواحد منهم قال: يعني ده انا كان ليا واحد قرين ليا مقترن ليا وكان بيقول لي: يا عم انت هتصدق ده في بعث يا راجل، عيب كده وبتاع. قال لهم: طيب ما ايه رايكم لما نطلع نشوف بيعمل ايه؟ يعني زي كاميرا تلفزيونيه بالمفهوم بتاعنا يعني. فبصوا شافوا الصوره بتاعته وهو في جهنم، فابتدى يقول له: يعني انت كنت بتقول كذا وبتقول كذا. يقول سبحانه وتعالى: فاقبل بعضهم اللي هم اصحاب الجنه على بعض يتساءلون. هم طبعا مجموعات مع بعضها يتسامرون. فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم: اني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون؟ يعني احنا مديونين نرجع تاني. قال يعني قال ده من أهل الجنة لأصحابه: قال هل أنتم مطلعون؟ يعني نقدر كده نفتح الكاميرا نشوفه. فاطلع بص فرآه في سواء الجحيم في قعر الجحيم. ساعتها كان نازل بقى بينضرب في الجحيم تحت وبدأ يطلع فوق وهكذا يعني. فطلع فرآه في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لا تردي، أنت كنت هتوديني في داهية، ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. ده يعني مذكره بالكلام بتاعه. شكرا أحبتي، لا تنسوا المشاركة في قناة أهل القرآن يعني أن شير ولايك، وعليكم السلام.